تحية طيبة الإخوة والأخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله وفي درس جديد. في هذا الدرس غادي نرسمو صاروخ على شكل بهذا الشكل اللي كتشوفوا، صاروخ بسيط بطريقة سهلة وبسيطة في برنامج انكسكيب. أخي أختي، تابع معي الدرس حتى التالي، غادي تستافد إن شاء الله وغادي تخرج بالإفادة بخطوات بسيطة، غادي تتمكن من تصميم شعار بسيط على برنامج الانكسكيب. نبداو على بركة الله. اذا اول ما كنديرو كناخدو l'outil cercle وكنرسمو un cercle parfait en cliquant على contrôle بحال هكا. كنهبطو l'opacité ديال هاد ال cercle، كنقصو l'opacité باش كنتمكنو فقط باننا نميزوه. édition، annuler. كنشدو ال cercle ديالنا، كندراغيوه بحال هكا، كندوبليكيوه وكندراغيوه en cliquant على contrôle بحال هكا. كنسيليكسيونيو الدائرة ديالنا بجوج بحال هكا وكنديرو ليهم chemin intersection. اذا هذا الشكل ديالنا كنديرو له dupliquer، dupliquer، ثم كنجيبو هذا الشكل ديالنا اللي غادي نخدمو به. كنوليو نرسمو دائرة اخرى en cliquant على contrôle بحال هكا، وكنجيبو الدائرة ديالنا حتى هي l'opacité ديالها باش كنميزوها، كنعطيوها لون مغاير فقط باش نميزوها، وكان الينيوها مع الشكل ديالنا بحال هذا الشكل. كنمشيو للنافذه ديال alignement وكان الينيوهم verticalement بحال هكا، ثم كنشدو الدائرة ديالنا كنكبروها شوية بحال هكا وكان الينيوها verticalement بحال هكا. كنديرو clic على الدائرة ديالنا ثم clic على الشكل ديالنا en cliquant على shift وكنمشيو لل chemin وكنديرو division. الان عندنا جوج ديال الاشكال هنا كما كتشوف، تقسم عندنا الشكل ديالنا بحال هكا. هذا الراس هذا غادي نعطيوه اللون احمر باش نبقاو عاقلين عليه بحال هكا، ثم الشكل ديالنا نعطيوه لون رمادي مغلوق بحال هكا، نعطيوه لون اسود نخليوه في اللون ديالو لان الشفافية ديالو اصلا هابطة. اذا كنجيبو مربع ديالنا اداه المستطيل وكنرسمو مستطيل بحال هكا، كنخفضو l'opacité. ملي كنخفضو l'opacité ديالنا كنشدو الشكل ديالنا وكن اجوستيوه un peu بحال هكا. اذا مزيان، كنشدو الشكل ديالنا وكنديرو له بحال هكا وكنختاروه هو والشكل ديالنا وكنديرو له ال chemin différence. الان الشكل ديالنا كما كتشوفوا هو هذا. غادي نمشيو l'outil مربع مرة اخرى وكنرسمو واحد المربع بحال هكا، نرسمو مربع على هذا الشكل وكنزوميو عليه شوية بحال هكا، وكنصغرو الجوانب، كنارونديو الجوانب ديال هذا المربع بحال هكا بحال هكا. كنوليو نديزوميو شوية، كنشدو المربع ديالنا كنالينيوه هنايا بحال هكا، ثم كندوبليكيوه مرة اخرى dupliquer، كندراغيوه لهنا شوية وتنصغروه en cliquant على shift، ثم كنديرو له dupliquer مرة اخرى وكنجروه شوية لهنا وكنديرو له تصغير en cliquant على shift بحال هكا en cliquant على contrôle بحال هكا، ثم كنالينيو الاشكال ديالنا بحال هكا. كنختاروا الاشكال بثلاثة وكنديروا ليهم نعطيهم لون مغاير باش نميزوهم، نعطيهم لون اخضر وكنالينيوهم verticalement بحال هكا، وكنحاولوا ندراغيوهم باش يعطيونا شكل متجانس بحال هكا. اذا الشكل ديالنا هو هذا. كنسيليكسيونوهم ثلاثة، chemin، union، كيولي عندنا شكل موحد. كنجيبوه كنكبروه شوية بحال هكا، ثم كنجيبوه لهنا. نشوف كنجيبوه بحال هكا، كنالينيوه مع الشكل ديالنا verticalement، وكنصاوب الشكل ديالنا وكندوبليكيو هذا الشكل ديال الصاروخ. كنديرو dupliquer، خصنا يكون من الفوق هاد الطبقة، وكنختارو الشكل ديالنا بجوج، كنختاروهم بجوج وكنمشيو لل chemin وكنديرو différence. اذا الشكل ديال الصاروخ ديالنا هو هذا. نعطيوها لون اغمق هاد المنطقة باش نميزوها فقط. اذا الصاروخ ديالنا هو هذا. كنمشيو كنرسمو الاجنحة ديالنا بطريقة بسيطة وسهلة ب l'outil ديال plume Bézier، وكنرسمو واحد القوس بحال هكا. كنرسمو الشكل ديالنا هو هذا. كنعطيوه بعدا قبل ما نعطيوه نحاولو نغيروه باش كنعدلو عليه. كنشدو هاد السهم ديالنا بحال هكا comme ça، كنكبرو الشكل ديالنا باش يبانو لنا التفاصيل ديالو. باش كنساويو جناح بشكل parfait. الان الشكل ديالنا هو هذا كما كتشوفوا، ساويناه. غادي نعطيوه لون ازرق، وغادي نزولو les bords، les contours كنمسحوهم بحال هكا. الشكل ديالنا الازرق هو هذا. غادي نمشيو نشوفو واش درناهمش arrondi بزاف هاد الجناب، نديرو لهم بحال هكا. اذا غادي ندوبليكيو هاد الشكل، نصغروه بعدا en cliquant على contrôle بحال هكا، ثم كندوبليكيوه مرة أخرى بحال هكا، وكنكبروه شوية. إذا هاد الشكل وهاد الشكل كنديرو ليهم tourner verticalement بحال هكا en cliquant على contrôle. الشكل ديالنا هو هذا. كنحاولوا ناجستيو الشكل ديالنا مع الصاروخ، كنصغروا الحجم ديالو بحال هكا مزيان. وكناجستيوه بهاد الطريقة. كنختاروا الاشكال ديالنا الزرقاء بجوج وكنديروا لهم ال chemin union، ثم كندوبليكيو الجسد ديال الصاروخ ديالنا dupliquer باش كتجينا الطبقة من فوق، وغادي نسيليكسيونيهم بجوج كنديروا لهم l'alignement horizontal بحال هكا. اذا الان كنختاروا الصاروخ ديالنا والشكل ديالنا ديال الجسم ديال الصاروخ والجنحين ديالو، كنديروا différence. الان عندنا هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، كنديروا annuler déplacement، كندوبليكيو هذا الشكل dupliquer، ثم كنانفيرسيوه horizontalement وكندراغيوه كنجيبوه لهنا مزيان. من بعد كناخدو كنصغرو النافذة شوية وكناخدو هذا الشكل كنديرو له dupliquer، كنجيبوه لهنا وكنعطيوه اللون الازرق وكنصلحو الشفافية ديالو، كنطلعو الشفافية ديالو حتى للفوق بحال هكا. كنسدو النافذة ديالنا ديال النافذة ديالنا بحال هكا، كنجيبو الشكل ديالنا كنصغروه en cliquant على contrôle، ومن بعد كنصغروه عرضيا بحال هكا حتى كيتناسب مع الشكل ديالنا. كنجيبو لهاد البلاصة هادي وكن ajuster وه شوية بحال هكا. كن ajuster وه شوية بحال هكا. اذا كنشدو الشكل ديالنا وكن aligner وه horizontalement بحال هكا. ثم كنشدو الشكل ديالنا وكن aligner وه مع الجنحين بحال هكا. كن cliquer و على contrôle وكن draguer وه لتحت شوية بحال هكا بحال هكا. اذا كنختاروا الاشكال الزرقين ديالنا ثلاثة بهم، كنديروا ال chemin وكنديروا union. الان عندنا ثلاثة الاشكال تدمجوا، كنديروا annuler déplacer. ثم غادي ن zoomer و شوية على الصاروخ ديالنا بحال هكا. كنعطيو لهاد la partie هادي كنعطيو ليها لون مغاير اغمق، كنقادو l'opacité ديالها باش كتبان هاك. الشكل ديالنا بقى غادي وكيبان. غادي نزيدو نساويو الشكل ديالنا، غنمشيو غادي نساويو نافذة دائرية. كن cliquer و على l'outil ديال الدائرة بحال هكا، كنعطيوها لون ازرق بحال هكا، كنعطيوها حواف زرقاء. النسبة ديال الحواف لان كبيرة بزاف. style de bord كنحولوا وحدات القياس البيكسل، كنعطيوها 10 ديال البيكسل باش نشوفوا الشكل كي غادي يكون مزيان. نشوفوا نصغروها بعدا بحال هكا comme ça. اذا الدائرة ديالنا هي هذه، كن dupliquer وها مرة اخرى، dupliquer، كنعطيوها لون احمر وكنزولو ليها les bords. ثم كن dupliquer وها مرة اخرى وكنعطيوها لون اخضر وكن draguer وها شوية هكذا en cliquant على contrôle. ن désactiver و les nœuds magnétiques هكا. كن sélectionner و الدوائر بجوج وكنمشيو ل chemin différence. كنشدو هاد الهلال ديالنا وكنجيبوه لهنا وكنصغروه نسبيا، ثم كن aligner وه مع الشكل ديالنا، مع الدائرة ديالنا، كن aligner وه بحال هكا. كنعطيوه اللون رمادي وكن draguer وه بالاسهم بحال هكا. ن zoomer و شوية باش نشوفوا الشكل ديالنا كي غادي يكون. نعطيوه لون ابيض نوعا ما، رمادي فاتح. نعطيوه les contours، نعطيوه les contours هي باش نميزوه ونشوفوا الشكل ديالو كي دار بحال هكا. كنزولو les contours مرة أخرى، كنشدو هاد الأشكال ديالنا بجوج وكنديرو لهم dupliquer grouper، كنديرو لهم grouper من الأفضل. كن dézoomer و، كنشدو الصاروخ ديالنا بحال هكا وكن aligner و هاد النافذة، كنختارو الجسم ديال الصاروخ وكن aligner وها معاه verticalement. الان الشكل ديال الصاروخ ديالنا بدا كيبان. غادي نحاولوا نساويو des flammes comme ça، des flammes. ناخذ هذا الشكل ديالنا وغادي نديرو له dupliquer، غادي نشدوه وغادي ن dupliquer وه مرة أخرى وغادي نصغروه en cliquant على contrôle. نشوف. En cliquant على Shift من الافضل، وكنهبطوه باش كيت aligna، وكنفعلو les nœuds magnétiques، وكندوبليكيوه مرة اخرى. كنكليكيو على Shift وكنصغروه على Contrôle، كنكليكيو على Shift بحال هكا. اذا عندنا هاد الشعلة بحال هكا، كنعطيوها اللون الاحمر ثم اللون البرتقالي ثم اللون الاصفر، ثلاثة الالوان متدرجة هي هذه الشعلة ديالنا. كنديروا ليها grouper حتى هي نفس القضية، ثم كنتورنيوها verticalement وكنجيبوها للبلاصة ديالنا اللي باغيين نحطوها فيها. كنزوميو شوية باش غادي يبان لنا فين غادي نحطو الشعلة ديالنا. كنجيبو الشعلة ديالنا وكنالينيوها verticalement مع المدخنة ديالنا او دابا بحال هكا. كنزيدو ندراغيوها شوية للفوق، ثم كنختارو الشكل ديالنا البني وكنديرو له dupliquer، وكنشدوه وكنسيليكسيونيو الشعلة ديالنا وكنديرو différence chemin. ما كنديروش différence. بعدا هاد ال groupe ديالنا غادي نديرو له، نخليوها هكا، ما نقطعوها ما والو، غادي نحاولوا نخليوها هكا. الان الشعلة ديالنا بانت، غادي نسيليكسيونيو الاشكال ديالنا كلها بحال هكا، وغادي نعطيوها l'opacité، تكون l'opacité ديالها مقاده. غادي نقادو l'opacité ديال كلشي. Opacité الان ولات l'opacité مزيانه ديال الاشكال ديالنا كاملة. غادي نمشيو لهاد ال groupe تا هو غادي نقادو l'opacité ديالو، تا هو مقاد l'opacité ديالو. اذا كنزوميو شوية بحال هكا، كنعطيو للشكل اللون الرمادي الفاتح للجسد ديال الصاروخ ديالنا، كنعطيوه اللون الرمادي بحال هكا. كنعطيو المدخنة لون بني غامق. ثم الشعلة ديالنا هي هذه كما كتشوفوا، كنسيليكسيونيوها. المهم قبل بعدا نسيليكسيونيو الاشكال ديالنا كاملين، كنسيليكسيونيو المدخنة ثم جسد ثم الأجنحة ثم رأس الصاروخ ثم الأجنحة، وكنديرو لهم dupliquer. ملي كيدوبليكاو كنديرو لهم chemin بحال هكذا باش يبانو لنا هما دوبليكاو. هاد ال groupe غادي نديغروبيه dégrouper بحال هكا، وغادي نسيليكسيونيوهم كاملين وغادي نديرو ليهم chemin union باش كيوليو عندنا شكل موحد كما كتشوف بحال هكا. اذا الان الشكل ديالنا بدا كيبان. كنجيبو l'outil ديال المستطيل وكنجيو لهذا الراس الفوقاني، كنأكتيفيو les nœuds magnétiques بعدا خصهم يكونوا مأكتيفين. كنجيو لهذا الراس الفوقاني وكنرسمو مربع مستطيل طولي بحال هكا. كنختاروا هذا المستطيل ديالنا وكنختاروا نحاولوا بحال هكا، احنا الينيناهم، كنختاروهم الاشكال ديالنا بجوج وكنديروا chemin différence. الان عندنا هذا الشكل هذا اللي هو غادي نخدموه على شكل ظل او لا على شكل اضاءه، على حسب احنا وشنو باغيين نديرو في هاد الشكل اللي صاوبنا. اذا غادي نمشيو نزوميو شوية على الصاروخ ديالنا الاصلي، وغادي نمشيو لهاد ال groupe هذا، ال groupe ديال الشعلة، ونديرو له dégrouper. اذا كنختارو كناجوستيو l'opacité ديال اي objet او لا اي كائن، كناجوستيو l'opacité ديالو باش كيولي عندنا بحال هذا الشكل كما كتشوف. الان الشكل ديالنا بدا كيبان. هنايا كنحاولوا نرسموا واحد، ما محتاجينش نرسموا شي حاجه، ولكن غادي نديروا واحد الخط هنايا، واحد الخط بحال هكا، بحال هكا. كنكليكيو على enter باش كيسالي لنا الخط، كنعطيوه لون احمر كذلك، وكنمشيو كنعدلو على هذا الخط، كنديرو له style de bord pixels 20 pixels مثلا باش نشوفو 20 بزاف، 20 بزاف، كنمشيو 20 بزاف، كنعطيوه فقط 10 ديال البيكسل بحال هكا، وكنديرو له chemin objet contour en chemin، ثم chemin séparé، ثم chemin union. الان عندنا un contour، غنمشيو غادي نزوميو عليه شويه، بعدا كنالينيوه مع الشكل ديالنا، كنالينيوه verticalement بحال هكا، وكنشدو الشكل ديالنا كنهبطوه شويه واحد 3 درجات بحال هكا، عفوا. كنزوميو شويه على الراس باش غادي نسيليكسيونيو هاد les nodes اللي عندنا كاملين بجوج من الفوق، وكنديرو له ajouter insérer un nouveau node entre les deux nodes، ثم كنمشيو لهاد les nodes وكنمسحوهم، كنختارو هاد ال node الطرفاني كنديرو له supprimer، ثم هاد ال node البراني كنديرو له supprimer. الان كنشدو هاد عصا التحكم ديال les nodes وكنحولوهم بحال هكا. هذه طريقة سهلة وبسيطة. اذا الشكل ديالنا هو هذا، كنديزوميو وكنوليو نزوميو على الصاروخ ديالنا باش ندمجو الاشكال الحمر. كنختارو هاد الصاروخ وكندمجوه مع الرأس الاحمر، الرأس الاحمر مع داك الشوكة اللي درنا له chemin union. الان الشكل ديالنا كيف ما كتشوفوا، قبل ما نديرو union annuler union خصنا نتاكدوا بانهم alignés verticalement، متاكدين chemin union. الان الشكل ديالنا بدا كيبان. غادي نشدو هاد la partie اللي كحله اللي ساوينا، وغادي نحطوها على الصاروخ ديالنا فقط بحال هكا، وكنزوميو شويه، دراغيو هاد la partie ديالنا باش كتجي alignée مع الصاروخ. بحال هكا كنعطيوها لون رمادي مفتوح، وكنعطيوها لون رمادي او الازرق على حسب حنا شنو بغينا، شنو المؤثر بغينا نديرو. كنعطيوها لون رمادي فقط، وكنغيرو l'opacité ديالها بحال هكا، نعطيوها لون اسود من الاحسن بحال باش يعطينا شكل ظل بحال هكذا، ظل خفيف. وكنديزوميو شويه، كنسيليكسيونيو الاشكال ديالنا كاملين وكنديرو ليهم grouper grouper. الان هاد الشكل ما بقاش عندنا به الغرض، كنديرو له supprimer، كنشدو الشكل ديالنا وكنزوميو عليه. الصاروخ ديالنا اللي ساوينا اولا صاروخ بالشعله ديالو هو هذا. كنمشيو l'outil المرحله الاخيره باش نزوقو الشكل ديالنا، كنمشيو l'outil الدائره بحال هكا، كنعطيوها واحد التدرج، كنعطيوها تدرج برتقالي، تدرج عمودي بحال هكذا يكون برتقالي. كنمشيو l'outil dégradé، كناديتيو التدرج ديالنا. كنعطيوه اللون orange هنا، وهنايا لون احمر هكذا. كندراغيو هاد le point لهنايا، كندراغيو هاد النقطة لهنايا باش كتكون دائرة متدرجة كما كتشوفوا بحال هكا. كنجيو l'outil Bézier وكنرسمو مثلث بحال هكا. كنقفلو المثلث ديالنا، كنعطيوه لون اسود باش نميزوه فقط، كنزولو له الحواف. اذا المثلث ديالنا كنطولوه شوية بحال هكا. بحال هكا كندوبليكيوه وكنبقاو غاديين كنطراسيو الجناب ديال هاد الدائرة، ثم dupliquer. ثم dupliquer مرة أخرى، ثم dupliquer مرة أخرى فقط. هاد الأجزاء بخمسة كنسيليكسيونيوهم بخمسة وكنديرو chemin union. الآن كندوبليكيو هاد الشكل dupliquer وكنقلبوه verticalement وكندراغيوه بحال هكا للطرف الآخر كيف ما كتشوف. كنسيليكسيونيوهم بجوج وكنديرو chemin union، ثم كنختارو الدائرة ديالنا معاهم الآن وكنالينيو، كنديرو l'alignement vertical و horizontal بحال هكا، وكنديرو chemin différence. الآن الشكل ديالنا كيف ما كتشوفوا ديال الدائرة هو هذا، أصبح جاهز. كنشدو ال groupe ديالنا اللي ساوينا ديال الصاروخ وكنديرو له dupliquer. من كندوبليكيوه كنشدوه وكنبركو deux fois باش كيبانو لنا الاسهم ديال باش ندورو الشكل ديالنا. كنكليكيو على السهم وكنكليكيو على contrôle وكندوروه بحال هكا. اذا الصاروخ ديالنا هو هذا. الدائرة ديالنا الا اننا نكبروها شوية نسبيا بحال هكذا، وكنسيليكسيونيو الصاروخ كنديرو alignement vertical و horizontal. كنحاولوا نالينيو الشكل ديالنا كيف ما كتشوفوا. الشعار ديالنا هو هذا. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس الاخوة والاخوات. ما عليك الا عجبك الدرس الا انك تشجع هذه القناة وتشجعنا باش نضيفوا المواضيع جديدة ودروس جديدة. شجعنا بلايك وتعليق مفيد، والتشجيع ديالك كيهمنا، وبواحد تعليق مفيد وتحفيز. وهذا ما كان في هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، وتحية طيبة.